ب4 آب 2020 صار الانفجار اللي أودى بحياة عشرات الشهداء، آلاف الجرحى وعشرات آلاف العوائل تهجرت من بيوتها. كالعادة الإعلام اللبناني بيطفح علينا بنظريات واتهامات يمين وشمال. اليوم بهيدي الحلقة الاستثنائية رح نحكي عن النظريات هيدي، أي نظرية أرجح أكثر وشو بخصوص مستقبل بلدنا. مش غلط نوقف ناخد خطوة لورا ونشوف المشهد الكامل، وبالنهاية القرار لإلكم. اليوم وبعد 10 أيام على مجزرة مرفأ بيروت ما زلنا عم نتخبط بين الآراء والتحليلات والنظريات. الفرضيتين الأساسيتين هن الانفجار كان بسبب فساد وسوء تخزين أو عمل مدبر، وفي نظريتين صنعهم تلفزيون MTV، ونفس تلفزيون MTV كذب حاله. الأولى أنه الانفجار هو بسبب أسلحة لحزب الله. الهنجار اللي شفناه عم بفقع من جوا ما كان في ثقوب أو شظايا عم تتطاير أو مقذوفات عم تظهر لبرا مثل ما بتصير وقت بتتفجر مستودعات ذخيرة. تصير تجي انفجارات متسلسلة وتباعا، انفجارات صغيرة، انفجارات كبيرة، وتحطيم وتهديم حيطان، هذا كله ما كان موجود، معناتها مزبوط مفرقعات. أما بالنسبة للنظرية الثانية اللي عم يروج لها تلفزيون MTV أنه حزب الله صاحب هيدي المواد المتفجرة، وكمان مرة تلفزيون MTV بيكذب هيدي النظرية. وبنفس المقابلة حزب الله بلبنان ما بحاجة للنيترات دامونيوم، جاي سلاح بالطونات والأطنان بكميات فوق ما وافرة وفوق الوافرة. شو بدهم بالنيترات دامونيوم؟ يتبلبشوا فيه ليصنعوا ذخاير، عم تجيهم ذخاير خالصة، عم بيجيهم متفجرات جاهزة للتخزين واتسترا. وكمان هيدا الحرص عند حزب الله بتأكد إعلان نيويورك تايمز بالمقالة اللي نشرتها بتاريخ 10 آب 2020. من المعروف عن حزب الله حرصه الشديد في تخزين الأسلحة والمواد المتفجرة بحسب الدبلوماسيين، وإن صح أنه مستعمل المرفأ لتخزين نترات الأمونيوم فإنه من المستغرب تخزينه باستهتار. هيك منرجع للنظريتين الأساسيتين، فساد وسوء تخزين أو عمل مدبر. إذن ليش التركيز على حزب الله؟ وهل فقط هيدا استثمار سياسي من قبل قناة معادية لسياسة حزب الله أم في أهداف تانية؟ خلينا بالأول نتعرف على المواد الموجودة بالمخزن. حسب تقرير أمن الدولة بيقول إنه المواد الموجودة بالعنبر رقم 12 عبارة عن 2750 طن من نترات الأمونيوم، 23 طن مفرقعات، براميل مواد سريعة الاشتعال، فتائل تفجيرية، فوسفات الأمونيوم، وشحنة تانية من نترات الأمونيوم غير معروفة المصدر. يعني بمعنى آخر العنبر رقم 12 كان عبارة عن قنبلة موقوتة بانتظار صدفة لينفجر. وللملاحظة عام 2019 رئيس الحكومة اللبناني سعد الحريري تجول بالمرفأ، والفريق الأمن التابع لرئيس الحكومة بوقتها فحص كل حجر وحجر حتى يتأكد من أمان المرفأ من أي مخاطر أمنية أو عبوات. السؤال، ليش الفريق الأمني ما اعتبر في خطورة بوجود 2750 طن من نترات الأمونيوم؟ طيب سؤال تاني، سنويا يقام العرض العسكري الخاص بعيد الاستقلال على جادة شفيق الوزان، يعني على بعد أقل من كيلومتر واحد من مرفأ بيروت. الاستعراض اللي بيحضروا رؤساء ووزراء وسفراء دول أجنبية، يعني أكيد بيصير مسح شامل لكل المحيط ومن ضمنه المرفأ. إنما المؤسسة العسكرية بوقتها ما اعتبرت وجود 2750 طن من المواد المتفجرة بشكل خطر. بهالصورة عم يظهر أكثر وأكثر واحد من الاحتمالات التالية: عدم حرفية أو جهل بالتعامل مع المواد شديدة الخطورة، أو هو عمل مدبر. أوقات تعمد الاستهتار ممكن يكون طريقة لتهيئة كارثة، مثل لما بتحط $100 على الشباك والدنيا عواصف برا، انت بالنهاية عم بتخطط انه تخسر مصرياتك. يعني ما بنقدر نحسم إذا استهتار عفوي أو متعمد أو عمل مدبر من خلال عبوة، صاروخ، توربيدات من البحر، اللي بدك إياه. وبكل الحالات ما بيثير فيكم الشكوك إنه يتم دايما التركيز على حزب الله رغم هودي النظريتين الأقوى بين كل النظريات التانية. حتى نفهم أكثر مش غلط نشوف المشهد من قبل هيدي الكارثة كليا. وخلينا نبلش من الصين. الصين عم بتعيد بناء طريق الحرير اللي هو طريق تجاري تاريخي، وبهيدا السبيل اعتمدت على موانئ كتيرة. بالنسبة للصين طريق الحرير البري بيوصل على الشرق الأوسط وبيطلع عبر البحر صوب أوروبا. وشو أهم مرفأ موجود على البحر الأبيض؟
مرفأ بيروت. وبالفعل ب 18 حزيران 2020 وزير الصناعة عماد حب الله صرح انه تم اتخاذ قرار الذهاب شرقا، الخيار اللي لطالما امريكا عارضته. يعني كنا قدام فرصة ينهض الاقتصاد اللبناني ويصير منافس للدول المحيطة، انما وبالصدفة المرفأ بيتفجر، وبالصدفة التفجير بيقطع الطريق على الصين من الدخول على لبنان اللي هو بوابة الشرق صوب اوروبا والغرب. وبالعودة للمقالة اللي حكينا عنها بنيويورك تايمز، مقاول بالجيش الامريكي ببيروت بحذر ادارته من هيدي المواد من 4 سنين. للآن بعد ما في أي دليل بيربط أمريكا بالتفجير اللي صار ببيروت، بس من الواضح إنه الأمريكا عم يستفيد قدر الإمكان، خصوصاً لما بتفرض عقوبات على شخصيات لبنانية بحجة دعم حزب الله، بالوقت اللي لبنان عم يسعى يشكل حكومة تنهض بالبلد وتتخذ قرار لمين رح تسلم إصلاح المرفأ. واليوم البلد صار مستباح تحت عنوان جمعيات إنسانية دولية ومساعدات غربية وشرقية. بالخلاصة تفجير المرفأ ببيروت في إيدان مجرمة عملته عن قصد أو استهتار لازم يتعاقبوا، وما في شك إنه كل البلاد رح تحاول تستغل أزمتنا لحتى تسعى لمصلحتها الشخصية. بس فرق كبير بين دولة مستعدة تستمر بطريقتها اللا أخلاقية بقتل اقتصادك وفرض عقوبات وحصار حتى تجبرك على طاعتها، وفرق بين دول حتعيد إعمار بلدك من الألف للياء وبمشاريع BOT بتشارك معك بالأرباح لفترة محدودة، وفرق بين دول بتحضر محتوى مثل هيدا ما بتعمل لايك ولا شير ولا بتشوف الحلقات الماضية ولا بيشتركوا بالقناة ولك ولا حتى بيخبروا الناس انه يا جماعة مش غلط، هن عبارة عن 3 أشخاص عم بيعملوا برنامج بيوازي فريق عمل متكامل، دعموهم، مش غلط. والسلام.